يعني بازدياد الأعداد اليوم وصلت كل 4000 حالة شهريا ممكن أن يكون بالعراق. هذه طبعا هذه الأرقام كانت غير موجودة سابقا، يمكن كانت من دول الخليج كانت السعودية أعلى نسبة طلاق حسب الدراسات اللي كانت تصلنا. اليوم العراق أصبح من الدول الأولى في قضية الطلاق.